السلام عليكم ومرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة اكاديمي. اليوم غادي نشوفوا les lettres accentuées والمشكل ديالهم في les pages web اللي كنكريو. مثلا افترضوا معايا اننا عندنا واحد ال site web بغينا نصاوبوه يكون باللغة الفرنسية، اذا غادي يكونوا فيه les lettres accentuées، حروف فيهم l'accent. اشنو المشكل كيطرح؟ بعض المرات ما كيتافيشاوش مزيان في بعض les navigateurs وإلا كانت واحد la configuration. شنو كنعني؟ خذوا معايا مثلا هاد ال texte هذا، غنكتبوا مثلا un site web est un ensemble مثلا كتبنا هاد ال texte هذا un site web est un ensemble des pages web HTML reliés entre eux à travers des liens hypertextes. هنا عندنا هاد relier فيها l'accent، عندنا a فيها l'accent. باش نونغوجيستري وناكtualiser غتلاحظوا معايا ان هاد ال texte هذا ما طلعش ليا relier صحيحه وما طلعتش a صحيحه. بالنسبة لهادشي انا اللي درت la configuration ديال الكروم باش باش يخدم عادي normal. Normalement بالنسبة les navigateurs دابا ولا كاين اللي عندهم la détection automatique ديال ال codage اللي انت مستعمل، كاينين اللي كيخدموا بال codage UTF 8 وهنا غادي نتكلموا عليها. الا مشيتي لهنايا لل navigateur ودخلتي ال plus d'outils ودخلتي codage غادي تلقى détection automatique ممكن نديروها وغتلاحظ انه تصحح المشكل. كاين عندنا حل اخر، نعاود نرجع هنا ندير codage، غادي نحيد هاد la détection automatique ونرجع ندير مثلا غير هادي عادية. بالنسبة هنا عندي مشكل، شنو علاش ما مزيانش اننا نديرو هاد الطريقة هادي، انك تخلي l'utilisateur هو يمشي يقلب على اش من codage انت مستعملو ويصدع راسو. كاين عندنا واحد la ligne كنزيدوها ديال الكود اللي كتهنينا من هادشي هذا. كيف كنا ذكرنا عندنا هنايا واحد la balise اللي ما غاديش تكون paire، بمعنى هذا غير واحد l'élément isolé غادي يكون سميتو meta، la balise سميتها meta وما عندهاش ال fermeture. كاين اللي كيستعملها ب fermeture كيدير هكذا، اللي كيستعملها بهاد الطريقة هادي. هاد la balise كتخدم بهم بجوج، سواء انك ديرها هكذا ولا ديرها على شكل balise وحده بحال هكا وتمحي كاع هادي اللي هنا. من بعد ما كنمحيوها غادي نمشيو لداخل وغادي نكتب charset. هنايا كنعني بها ال codage اللي بغيت نستعمل وكندير UTF 8. هذه هي الكلمة اللي الا لاحظتوا معايا كبيرة كنا شفناها في ال navigateur، هي هذه ديال هنا كاينه هنايا UTF 6 تبعها 8. دابا بحال شنو درت انايا؟ بحال قلت لل programme automatiquement اش من codage غادي، بحال قلت la page web automatiquement اش من codage غادي تستعمل. اذا فاش نونغوجيستري ونعاود نحل la page ديالي غادي نسدها حيت ما يمكنش انها تغير غير من actualiser، خاصكم تسدوا la page. هنايا غادي ندير réduire ونعاود نفتحها، ندير هكذا. غادي تلاحظوا معايا ان هادوك les erreurs غادي يتصحوا. علاش؟ حيتاش انايا فرضت على ال navigateur شكون هي سميتو ال codage اللي خصو يستعمل. Déjà ماشي هنا، نديرو clic droit ouvrir avec. لاحظوا معايا تعاود تصحح هادشي هذا، وهنايا غادي تلاحظوا اننا عندنا فليكس في ال codage رجعات UTF 8. Déjà واخا كاع كون ما كانتش هاد détection automatique، راه باقا غادي تخدم لينا UTF 8، حيت حنا فارضين على la page انها تستعملها. اذا هذا هو علاش كتحتاجوا هاد la ligne هادي ديال الكود اللي كتبنا هنا، حيتاش هي اللي كتعطينا الحق اننا نفرضوا على ال navigateur اش من codage يستعمل، خصوصا الا كنتي عارف انك انت مستعمل des caractères اللي ما غاديش يبانوا الا في ال codage ديال l'UTF 8. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في فيديو اللي جاي ان شاء الله.